سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هاد السمانه تكون جازت عليكم سهلة ان شاء الله. يا ربي يتقبلنا صلاتنا وصيامنا، ان شاء الله ينعاد علينا العام الجاي ونكونوا من الاحياء يا رب العالمين. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. اليوم جيتكم بهذا الفيديو ماشي طويل بزاف، نوريكم برك بعض المقتطفات. العرضة تاعي عندنا صداري جوزناها ما شاء الله، surtout لهنا في الغربة تحسي لها، surtout كي تتلاقاو تحسي بلمه رمضان وريحه رمضان مع العائلة والاهالي. ان شاء الله ربي دائما يدومها نعمه علينا وعليكم ان شاء الله يا ربي. انا ديت معايا هاد les tartes جاو بنان، وكل واحد واش جاب معاه، وجوزناها هايلة ما شاء الله كما يحب الخاطر. هذه يا حبيباتي، نخليكم تتبعوا هذا الفيديو تشوفوا الاجواء العائلية الرمضانية الجزائرية هنا في اسبانيا. ما تنساوش ديروا لي j'aime ولا t'abonner، والقناة تاعي اللي مازال ما abonné ش يدخل وي abonner هكذاك باش يلحقكم كل جديد نحطه لكم. هذا ماشي اخر فيديو اللي راح نحطه، ان شاء الله مازالوا فيديوهات اخرى، ومازال ان شاء الله روتينات ولا وصفات كل خطره واش ندير. هذه يا حبيباتي، نخليكم تكملوا الفيديو حتى الاخير تشوفوا العائلة الجزائرية ولمه رمضان اللي يديروا. تهلاو في روحكم، ربي يلاقينا غير في الخير. صحة فطوركم، صحة سحوركم، والسلام عليكم. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب.